السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله جبت هاد restaurant هادي اولا مطعم كاين حدا جامع الفنا. صراحة واحد المطعم غزال، كنتمنى اي واحد مشى مراكش يمشي يزورو، تيستحق ان الانسان يمشي يشوفو. هاد المطعم هذا كيستقبلوا فيه الناس اللي عنده شي عراضه او اللي عنده شي ضيافة هكا. صراحة طلبت منهم الاذن ودخلت صورت، ولكن صورت في الصباح. قال لي كون جيتي من مورا العصر، قال لي كنكونوا مكملين التفراش مكملين. صراحة دخلت صورت فيه، صراحة عجبني بزاف. بحال تقول لك قصر الباهيه ومفرشينو. صراحة السقوفه غزالين، الزليج اللي في الارض. هذه دار ديال واحد السيد مغربي، دار بلديه مفرشها. قلت له واش كديروا هنايا هادشي الاعراس؟ قال لي لا، غير كنستقبلوا بحال دابا اللي عنده شي عراضه، اللي عنده شي مناسبة هكا غير خفيفة، ماشي الاعراس. قال لي كنستقبلوا هنا، قال لي كنطيبوا للناس عندهم واحد المطعم. هو كان غيدخلني يوريني بلاصة الطياب، بلاصة هادشي د الكوزينة. ساعة كان قال لي كون جيتي ساعة اخرى رجعي، قال لي في العشية ساعة ما كانش عندي الوقت. قال لي كنديروا حفل هادشي د الموسيقى في الليل وهادشي. حسن كيستحق المشاهدة. هاد المطعم هذا غزال، كيذكرنا بهادشي ديال التقاليد وهادشي ديال العادات ديالنا. انا حمقني غير الزليج والسقوفه كي دايرين بالنقش وهادشي ديال القابس. صراحة غزال، ودايرين لي واحد التفريشه غزاله بلديه. ساعة انا ما كملتوش صراحة كامل. ومن دخلت تبارك الله وصل عندي ريحه الطيابات، داكشي تقليدي. انا عجبوني هاد الشي د السقوفه وهادشي د العود. قلت نتصور وكنرجع نعاود نصور. تنصح اي واحد جار مراكش صراحة يمشي يشوف هاد بحال هادشي. صراحة داير زويون، يعني انسان يمشي هو ودي مع حتى الاطفال يشوفوا هادشي التقليدي، لان حنا ما بقيناش صراحة هادشي ما بقيناش كنقدروا نديروه في الديور. هادشي التقليدي انسان واحد يمشي يشوفو باش يعرف تراث بلادو ويعرف. صراحة كيجيو الناس الاجانب كيشوفوا هادشي، وحنايا ولادنا صراحة ما كيمشيوش. ملي كتجي العطلة يا اما كتمشي للبحر ولا كتمشي للجبال ولا كتمشي. الانسان مرة يدي وليداتو يشوف هادشي ديال المآثر وهادشي ديال التاريخ وهادشي. انا حمقني غير الزليج اللي في الارض وفي الجناب والقبص اللي فيها. تبارك الله واحد الرياض كبير ما نقول لكمش، يعني تشوهي فيه صراحة. صافي انا كنت قلت له خليتها نرجع لغد ليه، قال لي من الاحسن. انا اش كنت دخلت هنا مع ديك الوحدة لقيتهم باقيين كيفرشوا كيقادوا غير الدخلة ديالو. شوفي تبارك الله كي دايرة، صراحة يستحق المشاهدة. وكنتمنى اي واحد زار مراكش راه قريب من جامع الفنا يزورو. هذا مطعم ديال دار السلام. هنايا انا غير الدخلة ديال الباب تبارك الله كي دايرة بالنقش وكي دايرة هادشي، زعما هادشي ديال التراث ديالنا. هادشي كنتمنى اي واحد يزورو. هنا كيشرح ليا داكشي د النافوره وداكشي.